انا خلاص بقيت ست كبيرة في السن وبقيت كركوبة وعجوز. انا لازم اكلم ابني بقى يجيب لي شغالة تساعدني في البيت وتكمل لي كل طلباتي، حتى لما كنتش قادرة اعمل لقمة اقف في المطبخ تعملها لي هي الشغالة. انا محتاجة حد يونسني عشان انا كبيرة في السن ما بقيتش قادرة. انا خلاص ما بقيتش قادرة حتى على الوقفة، انا اقعد بقى على الكنبة عشان انا تعبت من كتر الوقفان. الوحدة خالص يا جماعة، وحشة خالص الوحدة. انا قاعدة لوحدي وحيدة في الشقة، مليش ونس ولا اي حد يخش عليا ويخبط عليا باب شقتي. حتى مرات ابني مستخسرة فيا تطلع تسأل عليا وتونسني في شقتي. انا لما يطلع ابني اتكلم معاه في الموضوع ده لازم يشوف لي شغالة في اسرع وقت. ما ينفعش اقعد لوحدي كده خالص في الشقة وانا وحيدة وانا ست كبيرة. انا ممكن اموت فجأة كده من غير ما حد يبقى جنبي. انا زعلانة من مرات ابني خالص، زعلانة. حتى حفايدي حرمهم مني يطلعوا يقعدوا معايا ويونسوني في وحدتي ويقولوا نطلع نقعد مع تيتا شوية، بدل ما تيتا قاعدة لوحدها على طول ودي ست كبيرة. مش عارفة ابني اتأخر ليه النهاردة، كان كل يوم بيعدي عليا بدري. هو شكله اتأخر كده في الشغل، يا ترى في ايه؟ ربنا يجيب العوائل سليمة وربنا يسترها عليه ابني في كل خطوة، يكتب له في كل خطوة سلامة. السلام عليكم يا حاجة، ايه الاخبار يا ست الكل؟ عامله ايه؟ الحمد لله على السلامة يا ابني يا حبيبي. قلقتنا عليك النهاردة، ايه اللي اخرك يا حبيبي؟ ايه اللي شغلك انت يا ست الكل؟ انت ما حصلش حاجه يا ست الكل، اتاخرت شويه في الشغل يعني. ما تقلقيش يا ماما يا ست الكل. ماشي ليه يا ابني يا حبيبي، وانا ليا حد غيرك في الدنيا دي كلها من بعد ابوك يا حبيبي؟ انت اللي تخش تسأل عليا وعايشة بحسك يا ابني. ربنا يخليك يا ست الكل لينا وبدعواتك. الملك يا ست الكل، صوتك متغير، انت تعبانه ولا حاجه؟ قولي لي يا ماما، انا كنت تعبانه يا ست الكل، انا هوديك المستشفى دلوقتي حالا. مالك وشك متغير ليه كده وتعبانه باين عليك؟ والله يا ابني يا حبيبي عايزة اقول لك حاجة يا حبيبي. انا شكل عمري بيخلص يا حبيبي وخايفة اموت وانا قاعدة لوحدي. بعد الشر عليك يا ست الكل، احنا نقدر نستغنى عنك؟ ده العمر الطويل ليك يا ماما يا حبيبتي. انا عايزة شغالة يا ابني يا حبيبي تقعد هنا معايا في الشقة تونسني وتونسني في وحدتي، حتى لو مت يا حبيبي تبقى جنبي هي وتعرفك يا ابني، بدل ما انا اموت كده وانا قاعدة لوحدي يا حبيبي. ماشي الكلام ده يا ست الكل عشان بتزعلني منك. خلاص يا ابني يا حبيبي، وانا هغلى على اللي خلقني يعني يا ابني؟ كلنا مش هنغلى على اللي خلقنا يا حبيبي. وبعدين يا ابني ده امر ربنا وهينفذ يا حبيبي لاي حد اللي في سني وغير اللي في سني يا ابني. وبعدين ما اقدرش ان انا اعترض على قضاء ربنا يا ابني. وبعدين يا حبيبي انا كبرت في السن، مش قادره اقوم اعمل لقمه لنفسي ولا اغسل غيرني نفسي. ونعم بالله يا ست الكل، احنا نقدر نعترض على امر ربنا يا حاجه؟ عناية ليك يا ست الكل، طلباتك اوامر. ربنا يحفظك يا حبيبي من كل سوء، يخلي لك عيالك يا حبيبي، يبارك لك فيهم وتشوفهم احسن الناس يا حبيبي. الدعوتين دي يا امي عندي بالدنيا كلها.